ما غتخيلوش المحامي شحال ديال المبالغ اللي صرح بها على هاد الويام وشحال كانت كتدخل. هذا واحد الرصيد اللي ضخم جدا، هذه حقيقه، رصيد ضخم جدا، هذا واقع، هذا واقع، لان حنا جايين كندرسوا التطور ديالها اللي دارت. راه عندها مبالغ مدخول اللي خيالي، ورصيد كذلك في مبالغ اللي ضخمة وكبيره، كسب واحد العدد زايد ديال المشاهدات، وبالتالي عائدات ماليه اللي ضخمة، تجاوزت مرحلة ضمان العيش وانتقلت لمرحلة الرفاهيه. كنأكدوا بانها كانت كتخدم بواحد الطريقة ذكية جدا وعرفت من اين تؤكل الكتف. كي مرة كتظاهر على اساس بان في حاله سكر، مرة كتظاهر على اساس بانه كاين المرض، داس واحد تستفز المؤسسات بكل المكونات ديالها. تيش لا، راه كتعرف امتى تطلق البث، كتعرف امتى تسد البث، كتعرف اشنو غادا تلوح وكتعرف اشنو ما غتلوحش. اذا كنهضروا على واحد الانسان اللي عارف اشنو كيدير، لا مجال للقول.